لا يمكن للمرء أن يمر بالبلدات المتاخمة لمدينة ميتروفيتشا دون أن يلمس السمعة الطيبة للجنود والأطباء المغاربة هنا، بل إن بعض السكان صاروا يتكلمون اللغة الدارجة المغربية بشكل يثير الإعجاب فعلا. السلام عليكم. يا خير. Ça va؟ لاباس. لاباس عليك؟ مزيان الحمد لله. كلشي مزيان؟ مزيان الحمد لله. كي دايرين مع الصحة؟ شنو؟ الصحة، la santé ça va؟ مزيان الحمد لله. مزيان؟ كلشي مزيان. كلشي مزيان. كلشي. انت مغربي؟ انا مغربي. Mission كوسوفو. اه mission كوسوفو. الحمد لله مزيان. هذا الشاب ذي الأصل الألباني يفهم كل ما يقال له بالدارجة المغربية ويرد بالكلمات التي تعلمها. لاباس؟ Ça va؟ كلشي مزيان؟ هانئة؟ كي داير مع الصحة؟ Ça va؟ كلشي مزيان؟ كي داير مع الصحة؟ مغربي؟ اه مغربي. مزيان المغرب؟ اه مزيان. اه؟ مزيان. Ça va؟ كازابلانكا. ها؟ أكادير، الرباط. Oui. مراكش. اه شنو؟ ما كاينش passeport. ما كاينش passeport. اه. والا كنت تمشي للمغرب تعيش؟ ماشي مشكل، غادي نمشي فيه، غادي mariage مغربي، ما يجيش كوسوفو. Maroco. مغربي.